بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا احلى متابعين، وكل سنة وانتم طيبين. بعد ايام هنستقبل عيد الاضحى المبارك، اعاد الله علينا بالخير واليمن والبركات. زي ما احنا شايفين هنعمل كيكة سبونج، ودي مقاديرها بسيطة. بالدقيق السبونج، وده مش محتاج انك تحط فيه اي حاجة. هنحط بس البيض، نص كوباية مية. زي ما احنا شايفين لما قطعناه قد ايه جميل وهش وطعمه جميل. ياريت لو عجبكم الفيديو ما تنسوناش في اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد من نوعات دودو ابراهيم. مقاديره بسيطة وعملناه في الخلاط، يعني ما فيش اي حاجة ممكن تتعبك. وطبعا قبل ما ابدأ وقبل ما احط اي حاجة بكون شغالة الفرن على درجة حرارة 180. ايه كان طعمها جميل، وشايفين هشة وجميلة ازاي. حتى لو انت جايبة دي سبونج لازم برضو تنخليه، بتلاقي فيه حاجات برضو ممكن تأثر معاكي في الكيكة. فاحنا نخلناها اول مرة وبعدين نخلناه تاني مرتين. احنا شايفين حتى واحنا بنقطعها قد ايه كانت هشة وجميلة وطعمها احلى. بشكر كل الناس اللي بتدخل عندي قبل ما ابدأ الفيديو، بشكر القنوات كلها اللي بتشاهد عندي، والناس العادية اللي بتدخل عندي. بشكركم كلكم وبتمنى لكم كل خير وصحة وسعادة. وهنبدأ معانا الفيديو دلوقتي. بجيب 6 بيضات بدرجة حرارة الغرفة. ما ينفعش اي حاجة تحطيها في الكيكة الا لما تكون بدرجة حرارة الغرفة، سواء البيض سواء حتى نص كوباية المية. لو حبيت تدفيها حاجة بسيطة كده هتبقى جميلة وبتخلي الكيكة حلوة. جبنا ال6 بيضات، طبعا هيبقى معاهم فانيليا ومعاهم معلقة خل، بحب احط معلقة الخل، ومعاهم نص كوباية مية. اجيب كمان بولة تانية واجيب نص كيلو الدقيق السبونج وانخله اول مرة. كل ما تنخلي في الدقيق بيدخل فيه هوا وبيدي قوام حلو للكيكة. وطبعا الفرن شغال على درجة حرارة 180. هنجهز الكيكة ونحطها في النص الفوقاني. طبعا هنجيب الخلاط وده اسهل طريقة بالنسبة لنا. طبعا ال6 بيضات هجيب الخلاط واحط فيه ال6 بيضات اللي قدامنا، ومعاهم الاول هضربهم كويس. ادي الدقيق نخلناه اهو عشان نجهزه. بعد كده مش هنحط، يعني بنحط الاول الخليط بتاع البيض. احنا شايفين جبت الخلاط وحطيت فيه ال6 بيضات ومعاهم الفانيليا، سواء سايلة او فانيليا بودر. وهنضرب البيض كويس لغاية ما يعمل لي الفوم ولونه يتغير، قبل ما احط طبعا المية. واضربه كويس لغاية ما اتأكد ان البيض كله بقى هش بيعمل فوم. وبعد ما اخلص البيض هضيف عليه نص كوباية المية اللي انا هحطها. شايفين القوام بقى عامل ازاي؟ طبعا البيض اتضرب كويس مع نص كوباية المية.
ده بيديني خليط كويس مناسب للكيكة الاسبونج اللي انا هعملها. وبعدين اجيب بولة واحط فيها السوائل اللي انا عملتها دي، عشان بعد كده هنحط فوقها الدقيق منخول درجة درجة. ما ينفعش ان انا اجيب الدقيق واحط فوقه السوائل، لا، السوائل الاول وبعدين الدقيق بعدها، لازم ده بعد ده. احنا شايفين جبنا خليط البيض مع المية اللي احنا عملناه كويس ودمجناهم كويس، نحطه عشان عايزين ننخل الدقيق درجة درجة عليه. ما ينفعش احط الدقيق على طول كله مرة واحدة، كل ما تنخليه تاني وكل ما تحطيه درجة درجة وبعدين تقلبي وبعدين تكملي تاني، بيديكي قوام حلو للكيكة. نخلص ونقلب وبعدين نحط تاني لغاية ما نخلص نص كيلو الاسبونج. كل ما تنخلي الكيكة كل ما تديكي قوام حلو ليها وبيدخل لها هوا، والهوا ده بيخليها هشة. وطبعا بتبص تلاقي فيه حاجات نازلة، يعني بتلاقي كيك مكلكع بتشميه، طبعا لازم بتلاقي حاجات في قلب المصفى. زي ما احنا شايفين بنقلب لغاية ما اطمن ان مفيش اي اثر للدقيق، كله لازم يبقى متساوي ببعضه عشان يديني كيكة ناجحة. المضرب العادي فضلنا نقلب فيها لغاية ما اطمنت انها كويسة، والفرن طبعا سخن معايا. واجيب الصينية اللي انا هعمل فيها عشان انزل خليط الكيك جوه الصينية. فانا كان عاجبني منظر الصينية بتاعتنا النهاردة، عجبني شكلها فقلت اعمل فيها. ممكن تعملي في اي حاجة عندك. مكانش ينفع الصينية دي انا احط فيها ورق زبدة لانها مجسمة، فحطيت بطنت. ممكن لو ما عندكيش زبدة وتبطنيها زي ما انا ما عملت، حطيت مادة دهنية سواء زبدة او سمنة وحطيت عليها دقيق، قدرتها بالدقيق عشان ما تلزقش، ما يلزقش خليط الكيكة في الصينية. هنجيب قالب الصينية اللي انا جايباه وبطنته زي ما انتوا شايفين كده بالدقيق، وهنزل بالخليط جواه. عجبني شكله لان عاطي كده رسومات حلوة بتدي منظر حلو للكيكة. طبعا الفرن بتاعنا زي ما قلنا لازم يكون سخن على 180 درجة، تحت مش تحت خالص، في النص. وطبعا ما بتفتحيش الفرن عليها لمدة 40 دقيقة. وبعدين بعد ما زي ما احنا شايفين اهو بننزلها، وبعدين بديها كده تكة كده صغيرة، بسويها بحيث ان هي ايه تتسوى مع بعضها، وادخلها الفرن. ولما تلاقيها ناقصة او تستوى من تحت بشغل عليها الشواية درجة بسيطة، هتبص تلاقيها تديك اللون الذهبي الجميل ده. قد ايه كانت جميلة وهشة وطعمها جميل والريحة احلى. اتمنى الفيديو يعجبكم، ولو وصلتوا معايا للنقطة دي ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد من منوعات دودو إبراهيم. وإلى اللقاء في فيديو جديد
بتمنى لكم كل خير وصحة وسعادة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.